السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طلبة اس في تي يو اف اس اس ام. ان شاء الله في هذا الفيديو الجديد نحاولوا نهضروا على les constituants chimiques de la cellule, donc la partie des lipides. Alors maintenant, les lipides sont des esters d'acide gras et d'alcool. Donc les lipides qui تكونوا des esters d'acide gras, يعني فيهم des acides gras et d'alcool fonction alcool. Donc هذه la structure ديال les lipides. donc تكون عندنا un acide gras عنده واحد لا chaîne latérale R ولا bien واحد la radicale et une fonction acide COOH. donc c'est une fonction acide et notre groupement عنده واحد la chaîne latérale ou bien واحد la radicale R2 عاوتاني وفي واحد la fonction alcool. دونك هادو ملي كيتجمعوا اشنو كيطرا عندنا هاد الاش دو اش او كتمشي مع هاد الاش تعطينا ليبيراسيون دو اش دوزو اللي هو هذا وهذا. دونك هنا كيبقى ليا ان ليبيد. دونك فوالا ان ليبيد. دونك يكون عندنا واحد الراديكال هنا ار 2 هنا واحد الراديكال ار 1 معليش. Alors, les lipides, ce sont des molécules organiques insolubles dans l'eau. حنا كنعرفوا بأنه les lipides ما كيتصوبليزاوش يعني ما كيدوبوش لينا في الماء. Donc il est insoluble dans l'eau mais se dissolve facilement dans les solvants organiques بحال البنزين كلوروفورم ايثير. يعني les lipides إلا درنا ليهم الماء باش أننا ندوبوهم ولا يعني اي واحد فاش يكون عندنا مثلا نقولوا داك الدسم او مثلا شي واحد قاس شي حاجه دسمه فيها الدهنيات ما كنبغيو نغسلو بالماء ما تيبغيش يتحيد لينا داك سميتو. دونك كنديروا شي سولفون اخر اللي هو بحال مثلا البنزين بحال الكلوروفورم بحال الايثير. دونك هادو هما اللي كيديروا لينا كيمكن انهم يديروا لنا يعني solubilisation de l'ester. Donc on distingue بحال كما شفنا في لا بارتي ديال لي بروتيين تاع لي ليبيد كاينين دي ليبيد سامبل اي دي ليبيد كومبلكس. alors les lipides simples qui sont constitués par une carbone, hydrogène et oxygène. Par contre les lipides complexes plus de trois éléments carbone, hydrogène, oxygène, on a aussi le phosphore ou bien le soufre ou bien l'ose, etc. Ose, ça veut dire quelque chose qui est glucidique, ça veut dire les sucres. Alors les lipides simples, il y a par exemple les glycérides, donc les stérides ce sont des lipides qui sont simples. Et des lipides qui sont complexes, il y a واحد ليبيد اللي كيلصق فيه كتلصق فيه واحد لاطوم اخرى ولا كتلصق فيه شي حاجه اخرى بحال مثلا عندنا غليسيريد ولصق معاه واحد البارتي ديال الفوسفور تنقولوا سي ان غليسيرو فوسفوليبيد. سفانغو ليبيد دوليكول فوسفات. دونك هادو سو سون دي ليبيد كي سون كومبلكس. يعني في ليكزامان الا قال لك مثلا عطاك واحد لا كيستيون قال لك فوا مثلا parmi ces acides gras ou bien des lipides suivants quels sont des lipides simples par exemple. donc les lipides simples هما كاين مثلا glycéride stéride كومبلكس ديما كيكون فيه مثلا واحد الجروبمون لاصقه مع الليبيد glycérophospholipide sphingolipide etc. alors les glycérides sont des esters واحد la liaison ester d'acide gras de glycérol. Glycérol ça veut dire فيه واحد la fonction alcool. stérides sont des esters aussi d'acide gras et de stérol. تما فيهم واحد exemple de stérol بحال الكوليسترول. donc un exemple de stérol c'est le cholestérol. عندنا stérides sont des esters d'acide gras et d'alcool de longue chaîne latérale. alors نمشيو حنا لداكشي اللي كيكون تري امبورطون اللي كتحط لي زيكزامان بزاف. الوغ نشوفوا دابا لا ستركتور ديال ليبيد بعجاله. لي ليبيد اون دو كاتيجوري دو ليبيد. نعقلوا على جوج الحوايج في لي ليبيد سوا دي زاسيد غرا كي سون كنسميهم ساتوري وكاين دي زاسيد غرا كي سون انساتوري. alors les acides gras qui sont saturés
وهما اللي كيكونوا فيهم واحد لاشين ما فيهاش دوبل ليزون، ما كتكونش عندنا اون دوبل ليزون، دونك كيتسمى ان اسيد غرا ساتوري، ما كتكونش عنده لا دوبل ليزون نهائيا. لي اسيد غرا ان ساتوري يعني كيكون عنده واحد الكود كنسميوه ان كود، دونك كتكون فيهم واحد لا ليزون، واحد دوبل ليزون، بحال هذا، بحال مثلا لاسيد اوليك. L'acide oléique, c'est un acide, c'est un lipide insaturé, donc عنده la double liaison. هذا كيتسمى acide palmitique. Acide palmitique, c'est un acide gras saturé. هذا كيتسمى l'acide stéarique, donc c'est un acide gras saturé. Donc insaturé هو l'acide oléique, donc عنده واحد la double liaison ها هي. هو لاسيد اوليك هو تاني دارو بواحد الكتابة عاوتاني. دونك هي لا دوبل ليزون هي هادي. سي دوبل ليزون est rigide et crée un coude dans la chaîne. La reste de la chaîne est libre de tourner autour des autres liaisons carbone-carbone. هادشي اللي غادي نعرفو بأنه كاينة لا دوبل ليزون. دونك اللي فيه دوبل ليزون انساتوري ما فيهش دوبل ليزون كيتسمى saturé. Il existe des centaines de types différents d'acides gras. Certains sont une ou plusieurs doubles liaisons et sont dites insaturées. Donc les fihom un ou bien double, plusieurs doubles liaisons qui ce sont des lipides qui sont insaturés. Mais donc il y a un exemple de triglycérides. Donc on a glycérol, c'est ça la fonction de glycérol. On a triglycérol, glycérol 1, 2, 3. Donc c'est un triglycéride avec une longue chaîne. Donc on a une longue chaîne, voilà une double liaison. La double liaison. Voilà une double liaison. Donc on a forme de coude. C'est ma forme de coude. Alors les agrégats lipidiques, donc غنشوفوا les lipides يعني غنشوفوا دابا يعني مواصفات ديال الليبيد كيفاش تكون. دونك هاد الليبيد هذا كيتكون من واحد لا تيت واحد لو كو كتسمى هادي لا تيت وهادي اون كو. دونك les acides gras possèdent une tête hydrophile et une queue hydrophobe. Donc tête hydrophile. Tête hydrophile, ça veut dire quelque chose qui aime l'eau. Donc هاد لا تيت هذا عزيز عليه الماء. دونك ها هو تيكون ديما في الجهه ديال السيتوزول. دونك تيكون في هاد الجهه هادي كنسميو هنا تيكون الماء. مثلا كاين الماء هنا عزيز عليه هو الماء، ما عندوش مشكل مع الماء. ولكن هاد لا كو هادي اللي هيدروفوب، ça veut dire elle n'est pas l'eau. ما كتحبش الماء، ما عزيزش عليها الماء. هاد لاكو هادي ما كتبغيش الماء، دونك كتكون مخبيه هنايا. هاي باغ اكزومبل هنا ولا بيان او بيان هنايا. دونك هما لي تيت رادين رؤوسهم جيت الماء، ولكن لاكو ديما كتكون معزوله على الماء. دونك كتكون هادي الي هيدروفيل hydrophobe, pardon, hydrophobe. Alors la queue hydrophobe, la tête hydrophile. Bien, donc غادي ندوز directement باش ندوزو الحوايج اللي très important اللي بزاف كيتحطوا في l'examen. Donc voilà un exemple de stéroïde que le cholestérol on trouve dans de nombreuses membranes. Testostérone, c'est un hormone stéroïde mâle, donc c'est un hormone qui se trouve chez les mâles, donc les mâles. Alors maintenant, les choses qui sont beaucoup très importantes, les questions qui sont في l'examen. D'abord, نشوفوا un lipide complexe. Un lipide complexe هو اللي contient le carbone, l'hydrogène, l'oxygène, le phosphore, l'azote, l'ose par exemple, etc. Et autres molécules. Par exemple, sérine, choline, alcool, ose, et possède un ou plusieurs groupements très polaires. يعني un lipide complexe هو اللي فيه par exemple هاد اللي constituent par exemple le phosphore, l'azote, etc. ou bien le soufre كما قلنا قبيله. et autres molécules بحال السيرين بحال الكولين بحال الالكول. دونك كنقولوا فوسفاتي ديال السيرين، فوسفاتي ديال الكولين par exemple, سفنغوميلين etc.
Alors, نشوفوا دابا les phospholipides sont les constituants fondamentaux du membrane cellulaire. Les phospholipides هما اللي يعني هما اللي كيكونوا ليا او اللي كيكونوا مكونين ليا لا ممبران سيلولير. يعني لا ممبران سيلولير كيتكون لنا من لي فوسفوليبيد. دونك هذه خصنا نشدوها من الكلمة. Donc les phospholipides ou la membrane plasmique est constituée fondamentalement par des phospholipides. Bien. غنشوفو دابا هنايا غادي ندوزو لهاد لي 4 ليبيد. les phosphatidyl éthanolamine, phosphatidyl sérine, phosphatidyl choline, sphingomyéline. alors دابا غادي نشوفو هنايا هادو اش خصنا نفهمو فيهم واش خصنا نحفظو فيهم. الفوسفاتيديل ايثانولامين ما غاديش تمشي وتحفظ ليا او تحفظ هاد الستركتور هكا وهاد ان اش وهاد الشيء كامل لا. اللي غادي نفهمو فيه هو غادي نشوفو غير لا شارج. هذا كيتحط ليكزامان على حساب لا شارج. الا شفنا الفوسفاتيديل ايثانولامين عنده بلس عنده موان، دونك هادي لا شارج عنده نوتر، يعني ما عندوش لا شارج، غنكون نوتر. هاد بلس كتمشي مع الموان. غنخلي هذا ابار. نمشي للفوسفاتيديل كولين حتى هو نفس القضيه، بلس موان، دونك لي نوتر ما كايناش ما عندوش لا شارج. هذا حتى هو بلس موان، دونك ما عندوش لا شارج. مي الفوسفاتيديل سيرين الا جينا شفنا اش كنلقاو عنده بانه عنده البلس والموان. دونك باغ اكزومبل هاد الموان غتغياجا مع البلس، دونك غتبقاش غتبقى لنا واحد شارج نيجاتيف. دونك الفوسفاتيديل سيرين الي نيجاتيف. الوغ نشوفو شي كيسيون ديكزامان من هذا الاطار هذا. كيسيون ديكزامان الله تكون هنايا. فوالا سي سا. parmi قالك parmi انا نديرها سميتو باش تبان. Parmi ces phospholipides, un seul comporte une charge globale négative. Lesquels? Voilà lequel? Parmi ces phospholipides, un seul, je vois un seul comporte une charge globale négative. Je connais phosphatidyle choline, phosphatidyle sérine, phosphatidyle éthanolamine, phosphatidyle inositol ou bien sphingomyéline. Donc, je قلنا بأنه اللي عنده لا شارج جلوبال عنده واحد نيجاتيف هو هذا. دونك هادو كلهم ما عندهمش لا شارج، دونك هذا بلس موان كما قلنا، وهذا بلس موان كتبقى عنده هاد لا شارج. دونك الفوسفاتيديل سيرين غنشوفوا هاد الفوسفاتيديل سيرين واش كاين. دونك هو بفوسفاتيديل سيرين. دونك هو هذا غادي نديرو ليه باغ اكزومبل هاكا. هو جاوبنا عليه. هادي هي لا ريبونس. دونك كلشي عقل عليها بانه هاد لي ليبيد هاد لي فوسفوليبيد كنهضروا على لا شارج. دونك العقل على لا شارج هادو كلهم الينات، ولكن هذا اللي عنده لا شارج نيجاتيف. صافي هادشي اللي عندها في هاد لا بارتي هادي. غندوزو دابا لي غلوسيد، لي كونستيتيون شيميك دو لا سيلول. في لي غلوسيد نشوفو دابا لي غلوسيد. شنو هما لي غلوسيد؟ سو سون دي ماكروموليكول اورغانيك فورمي دو بوتي يونيتي ابلي اوز. فين ما نسمع اوز يعني غلوسيد، نسمع از سي ان انزيم. صافي اوز غلوسيد از انزيم. وغادي مثلا كنسمع باغ اكزومبل ليباز، دونك سي ان انزيم دي ليبيد. كنسمع مثلا شي حاجه دي زيدروجيناز، دونك از فين ما كنسمع از شي حاجه راه دونك هذاك راه سي ان انزيم. كنسمع اوز مثلا غلوكوز، فريكتوز، مانوز، دونك هذاك سي ان غلوسيد. دونك ديما كتكون عندهم واحد لونيتي كتسمى اوز. قالك تا هو كونتونو دو كربون، l'hydrogène, l'oxygène ayant habituellement la forme. donc la forme des glucides c'est CH2ON. دونك هذه سميتو لانه عندهم واحد لا فونكسيون، يعني هذه غلوسيد كومبورت لا فونكسيون الكول OH et une fonction aldéhyde كنسميوها aldéhyde كنقولوا aldose. Voilà, soit une fonction cétone ou bien كنقولوا cétose. La fonction cétone كتسمى هذه c'est une fonction cétone. donc هادشي عليناش ابار. دونك شوفوا les glucides jouent plusieurs rôles importants. voilà هادشي اللي مهم بزاف خصنا نركزوا فيه. قال لك les glucides يعني السكريات كيديروا واحد لو رول
كبير بزاف بالنسبة لو كور وبالنسبة لي سيلول اتسيتيرا. الوغ نشوفو ان رول انرجيتيك، دور طاقي. يعني تنعرفوه احنا بانه لي غليسيد كيعطيونا الطاقه بزاف، دونك لي غليسيد هما اللي كيكونوا مسؤولين على الطاقه، يعني رول انرجيتيك. وحتى لي ليبيد فيهم تما الطاقه، وكرا لي ليبيد بلو انرجيتيك كو لو سكر. هادي دابا ان شاء الله تعرفوها في اس 4 ان شاء الله في البيوشيمي ستركتورال، لا بيوشيمي ميتابوليزم، دونك في الاس 4 ان شاء الله تعالى. ما عملناش الغول انرجيتيك لور دو لا ديغراداسيون دو غليسيد. الوغ باش انه تخرج لنا، باش اننا نلقاو الطاقه، دونك خاصنا لا ديغراداسيون دو غليسيد كما شفتوا في لا غليكوليز. يعني لا غليكوليز كيكون عندنا واحد الغليسيد واحد الغليكوز كيديغرادا وكيعطينا في الاخر دو بيوريفات. البيوريفات كيدخلوا في السيكل دو كريبس وكنولوا في كيدخل الميتوكوندري، من بعد كيعطينا لا تي بي اتسيتيرا. هادشي كلشي شفتوه في لا بارتي 2. الوغ قالك lors de la dégradation du glucide il y a libération de l'énergie. Exemple de réserve le glycogène et l'amidon. Le glycogène et l'amidon exemple de réserve. عقلوا عليهم الجليكوجين et l'amidon. Alors rôle structural دور بنيوي entre dans la constitution des tissus. Ça veut dire هاد le rôle structural. donc les glucides كيمشيو كيدخلوا في واحد le rôle ولا في واحد الدور ديال la constitution des tissus، يعني كيركبوا لينا لي تيسو، كيصاوبوا لينا لي تيسو. بحالاش؟ بحال باغوا دو سيلول فيجيتال، مثلا واحد لا باغوا دو سيلول فيجيتال، دونك تيدخلوا لينا لي سكر هما اللي كيتكلفوا لينا باش يصاوبوا لينا ان باغوا سيلولار، دونك دي لي فيجيتو كنسميوه البيكتوسيلولوز او بيان سيلولوز. باغوا دي بكتيري، لي بكتيري عندهم واحد لا باغوا وكيتصاوب حتى هو باللي سكر، يعني باللي غليسيد. parois des bactéries. Et la membrane plasmique. La membrane plasmique تاهو فيه des sucres، يعني تاهو كاينين دي ليبيد وكاينين دي sucres يكونوا في لا membrane plasmique. هادشي ان شاء الله غنشوفو في البارتي ديال لا membrane plasmique. هادشي حنا نشوفو غير كل حاجه نعقلوا على هاد لي زيكزامبل اللي كيتحطوا لنا كيتحطوا في ليكزامان. هادشي باغ اكزومبل تيقول لك الجليسيد واش كيتدخلوا في الرول ستركتورال ديال لا باغوا دي سيلول فيجيتال وي، ou bien الباغوا دي بكتيري ou bien لا ممبران بلاسميك، يعني كيديروا لنا واحد لو رول بنيوي، يعني كيصاوبوا لينا هاد لي باغوا ولا هاد لا ممبران بلاسميك. رول دو ريكونيسونس اونتر لي سيلول، دور لي تعرف، يعني المعرفه كيتعرفوا لينا على شي حاجه، دونك لي غليسيد كيتعرفوا على شي حاجه. باغ اكزومبل ماكروموليكول غليسيديك كي ديتيرمين لي غروب سونغين. ماكروموليكول غليسيديك، واحد لا ماكروموليكول غليسيديك هي كديتيرميني لينا، كتعرف لينا ولا كتحدد لينا لي غروب سونغين، يعني دوك مجموعات دمويه ديال لي غروب سونغين A O B A B etc. Alors les glucides ou bien les polysaccharides. Les polysaccharides, ça veut dire plusieurs sucres. Qu'un hexose, par exemple, hexose, ça veut dire constitué par 6 atomes de carbone. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbones. Voilà, le fructose, c'est un hexose aussi bien. Monosaccharide, mono, ça veut dire mono, يعني واحد. تنقولوا عندها sucre واحد، تنقولوا monosaccharide. Un pentose, par exemple, c'est N est égal à 5, ça veut dire 5 carbone. 1, 2, 3, 4, 5. C'est le ribose, l'exemple de ribose, constitué par 5 atomes de carbone. Voilà la cyclisation les sucres, par exemple, voilà le glucose, donc un bêta, glucose, alpha. دو غليكوز. هادشي ان شاء الله تعالى في اس3 نشوفوا، غادي تشوفوا تاكدوا فيه، غادي تعمقوا فيه مزيان في لا بيوشيمي ستركتورال ان شاء الله، كيفاش بيتا كيفاش الفا. المهم حنا كنشوفوا غير دي فورم وكنشوفوا هاد الامثله كيفاش دايرين لي سيغ، كيفاش يكونوا في سيكليزاسيون، داكشي ما عليناش.
Alors divers glucides qui مثلا acide glycuronique, glycosamine, etc. Donc هادو ce sont des autres glucides إن شاء الله غادي تشوفوا ماتشو تعمقوا فيه مزيان إن شاء الله في S3. un disaccharide هادي مهمة بزاف. هادي un disaccharide ça veut dire deux sucres يعني شي molécules des glucides qui constituent de deux sucres. Par exemple, le carbone que porte l'aldéhyde ou l'acétone peut réagir avec n'importe quel groupement hydroxyle sur une seconde molécule glucidique pour former une liaison oxydique. Le maltose. Le maltose, il est constitué de deux sucres, qui تكون من الجلوكوز et le glucose. Le maltose qui تكون لنا من الجلوكوز ou le glucose. La liaison entre le glucose et le glucose كتسمى alpha 1,4 كنسميوها alpha 1,4. Donc il a حط لك في l'examen un maltose. C'est quoi un maltose? C'est une liaison entre glucose par une liaison alpha 1,4. Le lactose. Lactose, c'est un disaccharide de galactose-glucose. Galactose-glucose. Donc la liaison entre galactose-glucose se fait par bêta alpha 4. Et le saccharose. Le saccharose, c'est constitué par glucose, fructose. C'est la liaison entre 1, 2 par une liaison alpha 1, 2. دونك هادو خاصنا نعقلوا عليهم مزيان لانه كيتحطوا في ليكزامان. هادو كلشي يحاول يكتبهم في ورقه ويعقل عليهم. مالتوز هو glucose لاكتوز glucose galactose glucose et saccharose c'est un glucose fructose. ونعقلوا على هاد لي ليزون هادو كل واحد بيتا 1 4 الفا 1 2 الفا 1 4 صافي. غادي ندوز ان شاء الله تعالى البوليو زيد. اطون نشوف لك كاين شي كيسيون بحال هاد الشق هذا. نشوف لقيناها نقلبوا لقينا شي اكزامبل دو كيسيون. واخا هذه الطريقه باش الاغلبيه يحاول بنادم يخدم بهذه الطريقه هذه، يعني يقلب على دي كيسيون ديكزامان اللي كيكونوا قراب لهاد الامور هذه. اذا نشوفوا عاوتاني لقينا شي كيسيون هنايا على وعسى تكون قريبه بحال اللي كسميتو. نشوفوا اللي كاينه. جو بونس فوالا لا كيسيون دا سي ان اكزامان ديال 2014 2018. كنلقاو لا ميم كيسيون، هي نفس الكيسيون تعاودات. parmi ces phospholipides deux se trouvent dans la couche lipidique externe. هادي في لا ليبيد اكسترن. attendre je m'excuse. هادي كاينه في لا بارتي ديال لا ممبران بلازميك لي ليبيد. كنهضروا على لي ليبيد نصحاب لي ديال لي فوسفاتيد ديال كولين سيرين ديال لا شارج. je m'excuse. alors نشوفوا شي كيسيون اللي قلنا في هذيك على وعسى نلقاوها. دوماج ما كايناش هنايا. نشوف الفوق. الله لقاها هنا شي اكزامبل دو كيسيون. هنا تعطيو لاميدون لاميفيكاسيون ديال الجليكوجين. الو ما عرفت فين شفت هاد لا ريبون هاد الكيسيون بحال هادي شفتها في واحد ليكزامان مي هنا ما كايناش. ماشي مشكل. اهم اننا نعقلوا على هادو اللي تحطوا في ليكزامان بانه هادو نعقلوا عليهم مزيان. كلشي يديرهم في ورقه وستيلو وينطيو مزيان لانه كيتحطوا في ليكزامان شفتهم في واحد ليكزامان مي اش من ليكزامان ما بقيتش عاقل مزيان. ما عليناش. غادي ندوزو لي بوليولوزيد يعني اسوسياسيون دو بليزيور اوز. يعني هنايا فاش كنوليو في بولي تنقولوا ان بوليساكاريد ça veut dire plusieurs os. كنهضروا على بزاف لي زوز. l'amidon par exemple l'amidon شنو هو l'amidon؟ هي النشا. c'est un polymère de glucose. l'amidon هي مجموعه من الجليكوز يعني جليكوز لاصق في جليكوز. دونك هذه هي l'amidon.
دونك هذا سي ان غليكوز، هذا غليكوز هادو كلهم سو سون دي غليكوز كيكونوا ليا في الاخر لاميدون. شوفوا لو نمبر شحال، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، 50 مليون غليكوز كيمثلوا ليا لاميدون. الوغ l'amidon c'est un réserve glucidique chez les végétaux. هذه مهمة بزاف، بأنه l'amidon كيكون شي لي فيجيتو. عندكم يقول لكم l'amidon واش تمشيو ديروها لشي مثلا سيلول انيمال، لا ما كتكونش شي لا سيلول انيمال، كتكون شي لي فيجيتو. هادي شي لي فيجيتو l'amidon كيكون عند لي فيجيتو ما كيكونش عند l'animal. Alors les glucoses sont liés par des liaisons oxidiques de type alpha 1,4 et alpha 1,6. Alors l'amidon c'est un réserve glucidique chez les végétaux. ولا ليزون ديال هاد الجليكوز، هاد الجليكوز هاد لا ليزون كنهضروا عليها هاد لا ليزون هادي كتم يا اما الفا 1,4 ولا الفا 1,6. نشوفوا ليكزامان. ها هي لا كيستيون، نشوفوا لا كيستيون فين هي. يلاه شفناها دابا، فين هي الكيستيون؟ فوالا هنايا قلنا سيلولوز، هذا مقالوش لاميدون. انا نشوف الفوق واش كاينه، نشوف الفوق نهضروا على فوالا. dans l'amidon les molécules de glucose sont liées par des liaisons. شتي les questions d'examen ها هما كلشي كاين. طون ندير لها هاد l'amidon، ها هي ياك نفس ها هي l'amidon c'est un réserve des végétaux. لا ليزون 1,4 1,6، يعني هذاك الشيء تيكون بسيط لواحد الدرجة بزاف. ها هي الفا 1,4 لي باغ دي ليزون الفا 1,4 الفا 1,6. دونك غنديرو لها حتى هي لا ريبونس ديالها، نديروها بالخضر الفا 1,6. دونك ها هي لا ريبونس هي هادي tout simplement. ندوزو الجليكوجين c'est un polymère de glucose. تا هو c'est un polymère de glucose. في لي غليكوز بزاف بحال لاميدون، ولكن هذا كيكون ريزيرف غلوسيديك شي لي زانيمو. فوالا شي الفرق، اميدون شي لي فيجيتو، glycogène chez les animaux. Les glycoses sont liés par des liaisons oxidiques de type alpha 1,4 avec beaucoup de ramifications alpha 1,6. Alors نردو البال هنايا لو غليكوز، يعني الجليكوجين كنهضروا على الجليكوجين، هذه سي اون موليكول دو غليكوجين. فوالا الجليكوجين اش فيه غليكوز. هذه سي اون شين. فوالا انا غنديرها هاكا، هذه سي اون شين ديال الجليكوز غاديه كامله شين. ها هي جايه من هنا وغاديه هكا. هذه تاني سي اون شين غاديه هكا. فوالا هذه سي اون شين غاديه. وهادو كيتسموا سوسون دي راميفيكاسيون. فوالا راميفيكاسيون هادي سي اون هادي راميفيكاسيون، هادي تاهي سي اون راميفيكاسيون، هادي راميفيكاسيون هادي. دونك هادو سوسون دي راميفيكاسيون. الوغ اللي غادي نشدو هنايا بانه هاد لا ليزون هادي اللي كنهضروا عليها هادي اللي كتربط ليا بين هذا وهذا، هاد لا ليزون كنسميوها دو تيب الفا 1,4. ها هي. وهاد الغاميفيكاسيون هاد لا ليزون هادي كنسميوها الفا 1,6. دونك الا كنا كنهضروا على غاميفيكاسيون تنقولوا الفا 1,6. الا كنهضروا على ليزون اوزيديك يعني هاد لي زوز هذا مع هذا كيتلاصقوا لينا بالفا 1,4. الا كنهضروا على الغاميفيكاسيون كنقولوا الفا 1,6. ها هي شوف اش قال لك لا غاميفيكاسيون، ما قالش لك لا ليزون اونتر لي الجليكوز. داك لا غاميفيكاسيون دو لا شين دو غليكوجين commence par des liaisons H alpha 1,6. ها هي الفا 1,6 ماشي الفا 1,4. الفا 1,4 كتلي ليا كدير ليها ليزون ديال لي غليكوز ماشي الغاميفيكاسيون. فهما دونك هادو هما هاد لي ريبونس لقيناهم هنايا هاد جوج. دوز سيلولوز. شنو هو السيلولوز؟ سي ان بوليمير دو غليكوز، تا هو بحال هذا
سي ان بوليمير دو غليكوز. عند من كاين اشنا هو السيلولوز؟ قلتها قبيله بانه هو اللي كيدير ليا لا ستركتور ديال الباروا دي فيجيتو. دونك لا باروا دي فيجيتو كيتكون لنا السيلولوز. يعني ها حنا قلنا بانه لي غلوسيد كيصاوبوا لينا ان باروا دي فيجيتو اللي شفنا قبيله. بلاتي نعاود نرجع ليها، ها هي باروا دي سيلول فيجيتال. ها هو الغول ستركتورال ديال لي زوز كيصاوب لنا باروا فيجيتال اللي هو هذا، هو السيلولوز. ها هو السيلولوز. الوغ السيلولوز فيه تا هو بزاف ديال لي غليكوز. قالك لي غليكوز سون ليي باغ دي ليزون اوزيديك دو تيب بيتا 1,4 بيتا 1,4. يعني السيلولوز كيتلاصق ليا بدي ليزون اوزيديك دو تيب بيتا 1,4. نشوفو في ليكزامان واش نلقاو شي حاجه ديال السيلولوز. الوغ شوفو ليكزامان واش نلقاو شي حاجه ديال السيلولوز. السيلولوز هاكاك. دونك فوالا ها هي. dans la cellulose les molécules de glucose sont liées par des liaisons. اش قلنا؟ بيتا 1,4. فوالا دونك هذا غنديروه بالصفر، بيتا 1,4. ها لا ريبونس. يعني كلشي كاين في الكور، يعني كفاية تقرا الكور وميم طون تحط ليكزامان حداك وغادي خدام. هاهو نفس لا كاستيون تعاودات. دون لو غليكوجين لي موليكول دو غليكوز. فوالا هادي مزيانة. دون لو غليكوجين لي موليكول دو غليكوز. هنا اش قالك؟ لي موليكول دو غليكوز سون ليي باغ دي ليزون. قبيله اش قلنا؟ حنا نرجعو ليكزامان، نرجعو لا كاستيون، نرجعو لا كاستيون. فوالا قبيله قلنا لا غاميفيكاسيون. شفتوها؟ شفتو الفرق؟ هنا قالك لا غاميفيكاسيون دو لا شين دو غليكوجين كتكون بألفا 1,4. هنا اش قلنا؟ اش قالك؟ دون لو غليكوجين لي موليكول دو غليكوز سون ليي. يعني لا موليكول دو غليكوز كتليا باش اش قلنا؟ عاودو نرجعو غليكوجين. ها هي لي موليكول دو غليكوز سون ليي باغ ألفا 1,4. دونك ها هي ألفا 1,4. فوالا لا ريبونس سي سا. دونك هادي هي لا ريبونس. او غادي فاهمين؟ الوغ cellulose c'est quoi? Cellulose c'est polyhétéroside. دونك هذا هو السيلولوز كيكون بهذه الطريقه هذه. troisièmement polyhétéroside. polyhétéroside ça veut dire association de chaîne OZ. يعني واحد لا شين ديال لوز كيكون باغ اكزومبل هذه سي اون شين دوز، ولكن هاد لا شين الاخرى كتكون سي اون بارتي نون غلوسيديك كنسميو polyhétéroside بارتي نون غلوسيديك. اكزومبل glycoprotéine سي ان بروتيين لاصق فيه واحد البارتي غلوسيديك. هادي فيها واحد لا شين دوز اي شين داسيد اميني. دونك هذا كيتسمى، هذا غليكوبروتين كيتسمى بولي هيتيروزيد. الوغ هنايا كملنا هاد لابارتي ان شاء الله. لي زاسيد نيوكلييك ان شاء الله نحاول نحطهم في الفيديو الماجي ان شاء الله تعالى. شكرا على المتابعه، واللي عنده شي تساؤل ولا عنده شي ملاحظه بالنسبه للطريقه كيفاش سميتو ديال الكور ولا طريقه الشرح ولا شي حاجه ما مفهوماش يسول يطرحها عليا، مرحبا ما كاين حتى شي مشكل. وبون كوراج للجميع ان شاء الله تعالى. حتى الفيديو ان شاء الله الاخر، وشكرا على المتابعه ديالكم.